بونجور. في الفيديو هذايا باش نحكيو شنو هو بي جي سي دي وشنو هو بي سي ام بروغرام بروميير اني. شنو هو بي جي سي دي؟ هو القاسم المشترك الأكبر. البي سي ام هو المضاعف المشترك الأصغر. البي جي سي دي شنو هي ابريفياسيون معناتها سي لو بلو كورون كومان ديفيزور اي جي سي دي. بي سي ام هو شنو هي؟ سي بلو بيتي كومان ملتيبل. بون ديريكت باش نخدم في اكزرسيس باش نبين لكم كيفاش نخدموا بي جي سي دي par deux méthodes. Exercice, calculer le BGCD de nombre 556 et 148. Méthode numéro 1, on décompose en facteur premier. Méthode numéro 2, on utilise l'algorithme d'Euclide. Méthode numéro 1, شنو هي décompose en facteur premier؟ هي نعمل جذاع عوامل أولية. لازمني نعرف العدد يقبل القسم على شنو بالطبيعة، ويقبل القسم مش على أي عدد، لازم على عدد أولية. عدد أولي هو عدد أكبر قطعا من واحد ويقبل القسم كان على واحد على نفسه. مثال 3 عدد أولي خاطر يقبل القسم على واحد على 3. 5 عدد أولي خاطر يقبل القسم على واحد على 5. 15 عدد مش أولي خاطر يقبل القسم على واحد وعلى 15 ويقبل القسم زاد على 3 وكما يقبل القسم على 5. نقولو باهي 556 تقبل القسم على 2 خاطر الرقم الأحاد متاعها هي 6 يقعد 278. 278 تقبل القسم على 2 خاطر الرقم الأحاد متاعها هي 8 يقعد 139 و 139 هو عدد أولي. يعني باش تكتب 556 يتكتب 2 قوة 2 في 139. داكور. به بالنسبة ل 148 يقبل القسم على 2 خاطر رقمه حاضر هو 2. شنو يقعد 74. 74 يقبل القسم على 2 خاطر رقم حاضر هو 2. شنو يقعد هو 37. و 37 هو عدد أولي. 37 هو عدد أولي. يعني كان على 37 ويقعد 1. يعني 148 قداش يجي؟ هو 2 قوة 2 في 37. باهي شنو هي البي جي سي دي نتاع زوز عدد هذوما 556 و 148 يساوي تاخو العوامل المشتركة أصغر دليل قوي. كيفاش يشتركوا هذا وهذا؟ يشتركوا في 2 قوة 2. أصغر دليل قوي يقعد هو بيته خاطر 2 قوة 2. مثال كان جات 2 قوة 1 لهنا باش تاخو 2 قوة 1 أصغر دليل قوة. يعني هو 2 قوة 2 يعني يساوي 4. بي جي سي دي متاعنا هو 4. باهي الميثود الأخرى. الميثود الأخرى تقسم 556 على 148. تقسم 556 على 148 فيها 3 فيها 444 تقعد 112. شو معنى؟ يعني 556 يكتب 148 في 3 مع 112 فهموا فين؟ وبعد نقسم 148 على 112. يعني نقسم 148 على 112. 148 على 112 فيها 1
دونك هذا 112 قداش يقعد؟ يقعد 36. يعني 148 يساوي 112 في الواحد مع 36. شنو يقعد تو؟ نقسم 112 على 36. واضح؟ نقسم 112 على 36. 112 على 36. 112 على 36 قداش فيه؟ فيها 3. يقعدوا 108. الباقي نتاعنا قداش؟ هو 4. يعني 112 يتكتب 36 في 3 ونزيدوهم 4. اش قعد؟ نقسم 36 على 4. 36 على 4 قداش فيها؟ فيها 9. دونك يقعد صفر. يعني 36 قداش كيفاش نجم نكتب؟ يساوي 4 في 9 مع صفر. لوين نوصل؟ لازمني نوصل للغاست اللي هو الباقي هو صفر. اللي قبل الصفر هو البي جي سي دي. اللي قبل الصفر شكون؟ هو هذا، هو البي جي سي دي اللي احنا ديجا لقيناه. البي جي سي دي نتاعهم هو 4. يعني البي جي سي دي هو dernier reste non nul. D'accord. Par exemple في نفس السياق يعني في الميثود numéro 2 puisque le dernier reste non nul est 4, puisque le dernier reste non nul est 4, donc le BGCD بتاع 556 و 148 ما يكون كان 4. لقينا نفس الريزلتا. صحيح ولا؟ بالنسبة للبي بي سي اي تخي فاسيل. بي بي سي ام عندك الخدمة كل شيء، تاخذ العناصر المشتركة وغير مشتركة وأعطى أكبر دليل قوي. يعني إذا كان أنت عندك 556 تكتب هاك و148 تكتب هاك، العناصر المشتركة هي 2 قوة 2 2 قوة 2، أكبر دليل قوي هو 2 يعني 2 قوة 2 من ولا من. البي بي سي ام قداش باش تلقاه؟ تاع 556 و148 هو 2 قوة 2 في 37 في 139. خذيهم الكل هو 2 قوة 2 في 7 في 37 في 139. داكوردو.